مساء الخير مستمعاتنا ومستمعينا الكرام، مرحبا بكم في حلقه جديده من برنامجكم مارش كارير كي تبعتوا معنا ولا دابا موعد اللي رسمي كل سبت من 3 ل 4 مع الاعاده يوم الاحد من 9 ل 10. مرحبا بكم في الحلقه ديالنا، واليوم غادي نتكلموا على واحد لو ميتي اللي غار فاش كنتكلموا عليه قليل المناسبه اللي كنتكلموا عليه رغم الاهميه ديالو. غادي نتكلموا على لو ميتي ديال لو كونسلتون اون انجينيوري كولتوريل ولا غندويو على لو دومين ديال الانجينيوري كولتوريل، كيفاش كنطرقوا لهذا المجال، كيفاش كنشتغلوا عليه، الجاب الهندسه الثقافه، هادو كلهم اسئله واخرى اللي غادي نتعرفوا عليها مع الضيفه ديالنا مدام هاجر الجندي. مرحبا بك معنا. ميرسي بوكو سي حموده، شكرا جزيلا. تحيه للجمهور ديالك ديال دوزام وتحيه للجمهور ديال برنامج مارش كارير. مرحبا بك مجددا، وغادي نبداو ديريكتومون معك مدام هاجر. لانجينيوري كولتوريل او الهندسه الثقافيه، كيفاش هاد لي دو كونسيبت ولا جوج المفاهيم كنجمعوهم مع بعضياتهم، رغم اننا بالنسبه لنا المفهوم ديال الثقافه بعيد شويه على الانجينيوري اللي مرتبطه عندنا بالخدمه والماط وبزاف ديال الحوايج. افكتيفمون هاد لا كيسيون هي ديك لا كيسيون اللي ضروري تطرح في الاول لما تنسمعوا كلمه هندسه ثقافيه. كنقولوا كيفاش ممكن اننا نجمعوا الهندسه بكل المنظومه ديالها المضبوطه وفق مجموعه من الاليات ومجموعه النقاط، مجموعه ديال لي بروسيسوس، كيفاش كنجمعوها مع الثقافه والفنون اللي هي ميدان منطلق كبير فاست مبني على الابداع، مبني على لا كرياتيفيتي، كل ما هو جديد، كل ما هو متفلت من القيود. نعم. في الحقيقه هي ان مفهوم الهندسه الثقافيه هو مفهوم اللي بدا من الستينات ديال القرن الماضي مع كلود مويار اللي هو اللي انفونتي لو كونسيبت. و باغ لا سويت انا كنت في اطار تحضير واحد لو ماستر ديال مانجمنت دو بروجي دو بروغرام، ولقيت بان عندنا واحد النقص معين. انا تنهضر على إليا بخي دابا واحد 10 سنين على المستوى المحلي، على المستوى ديال هاد لو كونسيبت ما كانش حاضر عندنا لا على مستوى الشرق الاوسط والمينا ريجن، ماشي نعم. غير في المغرب. نعم. وبالتالي انا خديت هذا المفهوم ديال الهندسه الثقافيه لانه في المحصله الهندسه الثقافيه هي عباره على جزء من التدبير، من علم التدبير، من المانجمنت وبروجكت مانجمنت. نعم. وبالتالي هي باختصار مجموعة ديال النظم والآليات اللي تتنظم لنا العملية الإبداعية بحيث أنها تكون كمعطى ثقافي قادرة على خلق رجع الاستثمار، لو روتور سور انفستيسمون. شحال هذه كنا كنقراو في الكتب ديال ليكونومي دو لا كولتور، وهذا كنا كنتكلموا دائما على ان الثقافه هي مفهوم عيب فيه البيع والشراء، يعني كانها نعم. محاطه بواحد الهاله ديال القداسه، فحشومه انك تهضر على قدر طابلو بشحال او العمل المسرحي او الفن. وكان ينظر للناس اللي تيشتغلوا في الثقافه من اجل تحقيق مردود مالي سواء بشكل مباشر او هذا، على انهم هادو استغلاليه المجال الفني والابداعي. نعم. كانهم كيسيئوا ليه، كانهم كيلوثوا ديك القداسه اللي كانت تحيط بالعمل. الوغ لا، الوقت اللي بدات كتظهر هاد الافكار ديال ليكونومي دو لا كولتور وكيفاش اننا نستثمروا في الثقافه ونستثمروا بواسطه الثقافه، نعم. جات واحد لو سوموم ديال التفكير عطى لانجينيوري كولتوريل. يعني استاذ هاجر الا بغينا نبسطوا، لانه كاين بزاف ديال المفاهيم تلقى من ليستوريك ديال لانجينيوري كولتوريل ولا ليكونومي والاستثمار في الثقافه بجميع لي تيوري والنظريات والتضاربات في الافكار وفي لي كورون. الا بغينا غير نبسطوا كيفاش دي زوتي اللي هما سيونتيفيك اللي مرتبطين بالانجينيوري وبالهندسه كان ابليكيهم كي قلتي على واحد المجال اللي مبني على الحريه وعلى الابداع وما فيش ضوابط، يعني في اللب ديالو هو مبني على غياب ضوابط وعلى اطلاق العنان الفكر والروح وبزاف ديال الحوايج. كيفاش هاد لي دو زونيفير كنجمعوهم؟ كيف نتمكن من ضبط ما لا يضبط، اللي هو بالاصل ما خصوش يتضبط. اكزاكتومون. هي الفكره ببساطه شديده هي انك تستدعي المعطى الثقافي. نعم. ملي تنقولوا المعطى الثقافي سامبلومون تنهضروا على التراث ولا على المجال.
نعم. يعني لما نقول نهضر معاك انا على لا فالوريزاسيون ديال لو تيريتوار ولا ديال لو باتريمون، رانا تنهضر على الثقافه. ما نشوفوش الثقافه غير فقط في المنتج الثقافي الصرف، يعني الموسيقى الفن. نعم. هذا منين نشوفوا الثقافه اجي نهضروا كامل، راه الباتريمون اورال راه ثقافه. نعم. راه لو باتريمون البنايات والمعمار اللي عندنا في منطقه الشرق الاوسط والمينا ريجن وعندنا في بلادنا المغرب. نعم. راه داك المعمار راه ثقافه، راه معطى ثقافي حاضر. صح. عبر المجال وعبر التراث، وبالتالي اشاك فوا في كل وقت تنحتاجوا نديروا واحد المشروع معين باهداف معينه فيه المعطى الثقافي داخل. يعني انا غنحتاج انني ناخذ واحد البنايه ثقافيه وندير فيها ديفيلي دو مود. ها هما لا فيناليتي. نعم. لا فيناليتي سي لا فونت. نعم. ديال القفطان، ديال داك القفطان ولا داك الثوب. هو القفطان. نعم. راه مستعمل المعطى الثقافي، راه فيه الصنعه، فيه الخلفيه اللي تنخدموا فيها في البنايه. نعم. وبالتالي نحن نستعمل المعطى الثقافي من اجل تحقيق اهداف ماديه ربحيه. نعم. دونك اون فيت راه هاد لانجينيوري كولتوريل راه سي با سي نوفو كو سا. راه من زمان والقفاطن كيتباعوا. دونك الا كان القفطان تيتباع من مده طويله راه سافو دير كو راه حنا استعملنا المعطى الثقافي لاهداف اقتصاديه. هذه هي الهندسه الثقافيه. يعني نقدروا نقولوا انه هو واحد الشيء اللي كنا كنمارسوا بطريقه او باخرى، وغياب الوعي بالمكون الثقافي في الكليه ديالو. يعني كنا كنربطوها بمجالات يعني دي ديسيبلين ارتستيك. يعني بالنسبه لنا الثقافه كي قلتي هي الغناء، هي المسرح او السينما، ولكن الى عطينا المفهوم الشامل ديالها هنا كنوليو انه كنا كنديروا لانجينيري كولتوريال قبل. بيان سور لما تنتكلموا على الصناعه التقليديه بكل تشعباتها. نعم. راه حنا تنهضروا على الهندسه الثقافيه. نعم. احنا نضبط ما لا يضبط. يعني هو لو كرياتور راه غيصاوب لينا البلغه ديالنا، غيصاوب الصوينيه المغربيه، البراد المغربي، القفطان المغربي، غيحافظ على لوطونتيسيتي ديالو وغيعطينا فيه ابداع بقدر معين. ولكن باش يبيع ويخرج للاسواق ويروج في العالم، وبالاخص لما تنشوفوا بان الان مجموعه ديال المعطيات الثقافيه ديالنا مثلا في المغرب يتم السطو عليها من طرف ناس اخرين. نعم. تيجي كيقول لك لا القفطان ديالي، لا الصالون ديالي، لا كذا ديالي. احنا محتاجين واحد المنظومه مضبوطه اللي كتسجل لنا لي دغوا. نعم. واللي كتحدد لنا ديك الملكيه الفكريه الى اي درجه كتوصل، واللي كتبين لنا كيفاش ان الا استعمل شي واحد المعطى الثقافي الوطني ديال كل بلاد كيفاش ممكن انك تثبت حقك. نعم. باش تحافظ عليه، وكيفاش اننا نجمعوا دوك المعطيات الثقافيه. نعم. مع المعطيات الاقتصاديه في اطار واحد الدوره اقتصاديه. نعم. اللي ما تسيئش للثقافه، ما تجعلهاش شيء ممتهن وسلعه تباع وتشترى. نحفظوا كرامه المبدع، يعني تعطي شي حاجه فعلا او ماشي بالثمن. يعني راه شي حاجه صعيب انك تثمنها، ولكن باش ما كان الحال ممكن انك تدخلها في اطار دوره اقتصاديه. هاد العناصر كامله اللي دوينا على اللي خاصه بالاقتصاد ديال الثقافه وبالهندسه الثقافيه، وفهمنا كيفاش هاد لي دو زونيفير يقدروا يتلاقاو، وفهمنا بانهم راه ملاقين شحال هادي كلشي راهين بمدى تمكننا حنا من المفاهيم. هاد الترسانه ديال هاد المعلومات هادي كيفاش كتجسد في شخص واحد وكيكون كونسلتون ولا انجينيور كولتوريل، نقدروا نقولوا ان صح التعبير وتقدر تصحي ليا كيفاش هاد الحويجات كاملين كيتجمعوا في شخص واحد اللي يسهر على هاد المسائل هادي ولي اميتي. لا لو ميتي كيتكون عبر التكوين وعبر الدراسه. نعم. يعني ممكن ان لاختيزون كيكون عنده هو قدره على انه مثلا يعمل واحد لو سيت، ان سيت فيترين اللي كيحط فيه المنتج ديالو. نعم. هو اش كيعمل ديك الساعه؟ كيعمل لو ماناجمنت كولتوريل، هو او ماركتينغ كولتوريل، هو تيسوق للسلعه، ولكن ما عاملش لانجينيوري كولتوريل. باش دير لانجينيوري كولتوريل ديجا راه كيخص ان كورسوس يونيفرسيتير اللي كدرس فيه الماناجمنت، وكتزيد من بعد كدير تخصص. كاينين دي ماستر الان ديال الهندسه الثقافيه اللي كيدرسوا سواء في الجامعات ديالنا العموميه سواء في الجامعات الخاصه، وبالتالي كيتم التكوين في هذا الاطار اللي كيخليك انك كتفهم الامور بأون فيو بانوراميك اللي كتعطيك لاكسي للمجال وانت فاهم كل التشعبات ديالو، ومن بعد كتمشي في اطار ان بروفيل بوينتو. تشوف راسك واش بغيتي تخدمها في المسرح ولا في السينما ولا في المجال ولا في التراث اون جينيرال. فين كتقرا بالضبط انك تولي انجينيور كولتوريل ولا مهندس ثقافي؟ ديجا انا بغيت نسوليني لامبورطونس ديال الفرق اللي كاين ما بين الماناجمنت كولتوريل. نعم. لان لما ذكرتي ان الانجينيوري كتقرا حتى الماناجمنت كولتوريل كيتقرا. نعم. كاينين دي زارتيزون اللي كيعملوه بطريقه طبيعيه وتلقائيه، تعلموه سور لو تا وحتى هما عندهم كفاءتهم فيه.
ولكن على مستوى التكوين لو مانجمنت كولتورال اوسي سي اون ديسيبلين كتقرا غير هي لانجينيوري كولتورال سي بلو فاست لان فيها لو مانجمنت كولتورال فيها لو ماركتينغ كولتورال فيها دي ديسيبلين اللي ما عندهم حتى علاقه بالثقافه نعم لي استراتيجي ديال المارشي وكيفاش صناعه لي بوليتيك دو كوميرسياليزاسيون كيفاش كدير لي زانديكاتور دو بيرفورمانس كيفاش كدير لوديت يعني هذه امور اللي بعيده على لو مانجمنت كولتورال بروبر اللي هو كتصنع مشروع كتشوف كيفاش تصاوب لو دوسيي كيفاش تسوقه كيفاش تبيعه يعني هذا وكتكون كتخدم غير على مشاريع نقدروا نقول ان البروسيسوس ديال المانجمنت كولتورال ما هو الا واحد العنصر من لونيفير الكبير سي اون كومبوزونت من لي كومبوزونت ديال لانجينيوري كولتورال دونك المانجمنت كولتورال كيخدم على لا نوسيون بروجي الوغ كو لانجينيوري كولتورال تتخدم على لا نوسيون بروغرام c'est-à-dire que le projet كلشي اللي كيدرس المانجمنت تيعرف بان لو بروجي سي اون انتربريز اللي هي بونكتويل في الوقت تيبدا في واحد اللحظه تيسالي في واحد اللحظه تيعطي واحد ليفرابل سالا لو بروغرام سي بلو لون تي فيه بليزيور بروجي واحد تيجي مورا واحد لي بورتفوي اوسي داكشي علاش لما تنتكلموا على لانجينيوري كولتورال راه حنا تنهضروا على دي بورتفوي حقيبه بحال اللي تنسمعوا مثلا حقيبه وزاريه نعم علاش تنقولوا هذه الكلمه ديال حقيبه وزاريه لان الوزير يحتاج انه يمشي مجموعه ديال لي بروغرام مجموعه برامج اللي هي في ذاتها مجموعه مشاريع نعم. وبالتالي الفكره ديال لانجينيوري كولتورال هي انها كتجيري ان بورتفوي او بليزيور بورتفوي داكشي علاش لي دومين سون كونيكس كيجي من هذا الدومين ليكونوميك مع الاستراتيجيك مع البوليتيك مع لو كولتورال المهم باش نعرفوها راها انجينيوري كولتورال ماشي حاجه اخرى كاينه لا كومبوزونت كولتورال تنستدعيو شي حاجه من المجال او تنستدعيو شي حاجه من التراث يعني تكوين البكالوريا اون ليسانس في المانجمنت ان ماستر في الانجينيوري كولتورال سواء في مؤسسات الجامعات ديالنا عندنا في الجامعات هذا التخصص كاين في الجامعات المغربيه فاش هنا في الرباط كازا كاين في عده جامعات يعني دابا متوفر لوفر كولتورال في الجامعه لا كاينه الانجينيوري كولتورال الوقت اللي كتدخل اي جامعه من الجامعات ديالنا لا ماجوريتي دابا ولاو الهندسه الثقافيه كيطرحوها كتكوين على مستوى يعني نقدروا نقولوا سي ان بروفيل اللي يكون بوليفالون كيجمع ما بين ليكونومي ما بين المواد السياسيه ولكن المعارف ديالو كتكون على حسب لأنها تجي من جهه بالتكوين وكتجي من الخبره زعما اون سوتو با اون بو با سوتو بروكلامي انجينيور كولتورال تري بيان داكوغ ما نقدروش اننا نجيو بالليله ونهار درت انا ماستر في المانجمنت كولتورال نقول لك انا راه صبحت انجينيور كولتورال كيخصك واحد المجموعه ديال تراكم ديال الخبرات على المستوى الوطني وعلى المستوى الجهوي والدولي لانه هذا اللي غيخليك تشوف الامور بطريقه اللي بيرتينانت باش تقدر انك تعطي مشاريع او برامج فيابل قادره على العيش وبالاخص الان لما كنتكلموا مع اي واحد غيشتري من عندك المشروع ديالك او البرنامج او الفكره هو كيهضر معك دائما الان dans le sens ديال سكي دورابل دورابل ماشي غير زعما غيعيش في الوقت دورابل اقصد به مستدام يعني قادر انه يحقق ديك ليكواسيون ما بين ما هو سوسيال ما هو ايكونوميك ما هو ايكولوجيك نقدروا نقولوا دابا حاليا عندنا في المغرب بحكم انه كي قلتي كاينين جامعات اللي كيعطيو هاد لوفر ديال لا فورماسيون وكاين الناس اللي كيقراو واش نقدروا ندويو على انه حاليا في المجتمع المغربي او في السوق صح التعبير عندنا دي انجينيور دو لا كولتور يعني عندنا مهندسين ثقافيين اللي كيشتغلوا وفاش كيشتغلوا كونكريتمون في الحقيقه انا ما دايرش اوديت ولا دايره جرد في المغرب باش نعرف لي ميتيي ولكن اون طونك اكسبيرت يعني كتلاقاو عندكم شي ريزو بيناتكم اون طونك انجينيور كولتورال انا Bon, je suis la première à l'avoir fait, زعما modestie à part. Je suis la première à l'avoir fait هنا في المغرب وفي العالم العربي. D'ailleurs, ça m'a valu تكريمات في الأردن وفي مصر وفي هذا على أساس أول من اشتغل على الهندسة الثقافية بشكل أكاديمي ودرت تكوينات في الدول العربية وفي أوروبا أيضا dans ce sens. في المغرب أنا personnellement je ne connais aucun ingénieur culturel. باش نكون واضحه زعما نتمنى ان يخرجوا دي انجينيور كولتورال مي سوفار مازال ما كاينش لحد الساعه جو سوي سور ليلابوراسيون ديال واحد الكتاب اللي هو سميتو لو ليستين دي ميتيي دو لانجينيوري كولتورال ملي تقول لانجينيوري كولتورال سي با ان سول ميتي بيان سور سو سون دي ميتيي نعم دونك جو سوي اون تران ديتابلير تنعطي واحد لا باز بعدا اكاديميك اللي بغاو يخدموا في هذا المجال
يعرف شنو هما كما كيقولوا الجوب ديسكريبشن، شنو هو بعدا. احنا باقين في المغرب في لافاز ديال تنفسروا للناس شنو هي باش يجيو يديروها. بتاتر كو ديسي 11 سنين الى بقى العمر نقدروا نهضروا على شكون هما لي زانجينيور كولتوريل، عاد نهضروا من بعد على التكتل ديالهم مهنيا. واش غيكونوا في اطار مجموع ولا واش غتكون مؤسسات او مجلس اعلى مثلا للهندسه الثقافيه اللي غيجمع لينا هاد الناس. ونسبير كاين بزاف ديال الحوايج اكزاكتومون. ما حد دويتي على ليميتي، غادي ندوزوا الفقره ديالنا اللي كنتسناوها كاملين. الفقره ديال كنقلب على خدمه مارش كارير. تو دو سويت كنقلب على خدمه. جبنا لكم اليوم من جمعيه رواد للتغيير للتنميه والثقافه، لاسوسياسيون بيونيير دو شونجمون بور لو ديفلوبمون اي لا كولتور. هذه الجمعيه اللي ممكن اللي كتعطينا مجموعه ديال الخدام اللي كتقلب عليهم حاليا اللي ممكن ندفعوا لهم كاملين. باش تعرفوا عليها الجمعيه كاينه في وجده وكتشتغل في مجال الهجره وحقوق الانسان، التكوين المهني والثقافه. المهن اللي كتقلب عليها هي مساعد او مساعده ماليه، سائق او سائقه دائما، مسؤول عن التواصل، منسق او منسقه برامج. ما عليكم غير توجدوا الملف ديالكم حسب الاختيار وتصيفطوا العنوان ديال recrute.pcdc@gmail.com. ما تنساوش الرابط دائما ديال هاد المهن اللي كنحطوا لكم دائما غتلقاو اسفل الفيديو ديال الحلقه على لاشين ديالنا في يوتيوب راديو دوزيم. رجعوا معك استاذه هاجر، دويتي لنا على انه كاين بزاف ديال لي ميتي اللي داخلين في هذا الاطار ديال الهندسه الثقافيه. شنو هما لي ميتي اللي الثقافه كما قلتي شرتي انه واحد المجال اذا تم الاستثمار ديالو كيعطينا واحد لو غوتور اللي هو كبير، وحنا اون مونك با تبارك الله هنا في البلاد. عندنا عناصر ثقافيه كبيره، عندنا مكون كبير، عندنا تراث كبير. اشنو هما المهن اللي نقدروا بصح نانفيستيو في هذا المجال الثقافي بحكمك خبيره دائما كنذكر في المجال لانجينيري كولتوريل؟ في الحق ما بغيتش نانتيسيبي لا سورتي دو ليفر باسكو il va parler de tout ça. ولكن اون بريف شنو هما لي ميتي اللي نقدروا اون بريف راه تو لي جيستيونير ديال لي بروجي كولتوريل نعم font partie des gens qui diront les métiers de l'ingénierie culturelle. Et quand je dis listine des métiers, ça veut dire faire les intervenants. C'est-à-dire que l'artisan qui sauve une pièce de صناعة تقليدية, c'est un métier de l'ingénierie culturelle. Très bien. حيت قلت لك ملي كنتكلموا على l'ingénierie culturelle راه حنا تنهضروا على un domaine vaste فيه l'intervention ديال plusieurs secteurs d'activité وفيه الانترفونسيون ديال مجموعه المجالات المعرفيه على مستوى الجامعه. نعم. تيدخل فيه ليكونومي، تيدخل فيه الاجتماع، تيدخل فيه التنميه، تيدخل فيه الاقتصاد، تيدخل فيه ما هو قانوني، التشريعات اللي كيشتغلوا من خلال هاد الناس. نعم. كيفاش انهم كيتاثروا داخل القوانين ديالهم اللي كتجيري كل مشروع ثقافي او كل مشروع اقتصادي او سياحي او سياسي او استراتيجي يستدعي المعطى الثقافي. نعم. دونك يعني الفكره اللي طاحت لك مثلا في الصناعه التقليديه كمهنه نعم راه في بارتي des métiers de l'ingénierie culturelle. Les métiers du spectacle, ce sont des métiers de l'ingénierie culturelle. يعني le technicien de son, l'éclairagiste, الناس اللي كيشتغلوا في العمل الابداعيه كامله. توريزم كذلك. ايضا علاه لما تنكونوا تنهضروا حنا على فندق وتيكون تيستدعي المعمار المغربي وتيدير ان سبيكتاكل فيه لانيماسيون بالموسيقى ديالنا التقليديه، لكن تنخدموا غير بوغ ليكونومي الصرفه ديال التوريزم. كنعطيو ان برودوي يقدر يكون هكا او هكا، ولكن لما تنكونوا تنهضروا في اطار تجربه هندسه ثقافيه راه الاهداف ديالنا واضحه. انا كصاحب فندق غندخل الفلوس من خلال لانيماسيون لي سواري ولي نوي اللي كنبيع، ولكن ديك لانيماسيون ا كيل بوين elle valorise le patrimoine و elle valorise le territoire marocain. جميل. يعني كيفاش انني تنستدعي فكره الهندسه الثقافيه واننا تنشتغلوا من اجل تثمين المجال ومن اجل تثمين التراث داخل اي مشروع ايا كانت اهدافه، قلت لك اقتصاديه او سياسيه او استراتيجيه او فنيه في الصرف. يعني المساله جد متشعبه، والاشتغال على مجال الهندسه الثقافيه هو واحد الاشتغال اللي يقدر يخلينا اننا نون سولمون ننميو الثقافه ديالنا وردوها كعنصريه اللي كي منتج، مي في نفس الوقت التاثير ديالها على جميع القطاعات اللي الحياتيه على هذا الحساب، يعني من التشريع حتى الاختزانه كتنقولوا. ابسوليومون. لما تنتكلموا على اختيار الدول ديالنا فكره الهندسه الثقافيه في تدبير
المشاريع التي تستدعي المعطى الثقافي. نعم. نحن نتكلم على رهان استراتيجي قادر على أنه يصنع لو ديفلوبمون ويصنع النهضة الاقتصادية والمالية ديالنا كرجع استثمار، حيث هذا هو رجع الاستثمار ديال الهندسة الثقافية، هي أنك تتحقق أهداف اقتصادية وفنية. لما أنا اشتغلت في مسرح فنون مثلا في واحد التجربة ديال فرقة 40 سنة فقط للتذكير، مسرح فنون هو فرقة الجندي، لبينا نقولوا فرقة الجندي الأستاذ محمد الجندي تم تأسيسه في سنة 83 نعم. من طرف لي بارون، واشتغل فيه خويا أنوار رحمهم الله جميعا، واشتغلوا فيه الرواد. نعم. فيه جيل القنطرة أيضا اللي دازوا الناس هذا. نعم. والآن أنا متكلفة بلا بريزيدونس ديالو منذ الوفاة أخي أنوار من حوالي سنة، الله يرحمه ويجعلكم عليه طوال العمر. وفيه الشباب اللي يدخلوا معنا. فلما جينا لتجربه مسرح فنون كان تعاطي معها من طرف لي بارون كتجربه فنيه صرفه. نعم. انا لما خديت لي كوموند ديالها بغيتي نعطي مثال بسيط نعم. بوغ اتر ان بو كونكري يفهموني الناس، يعني ما بغيتش نبقى تيوريك. خرج من البعد الكلاسيكي ديال العمل الابداعيه، الكلاسيكي ديال انه مشروع ثقافي صرف الى مشروع يحمل اهداف استراتيجيه. نعم. استراتيجيه وطنيه، جونغ انني مثلا في الوقت ديال المعبر ديال الكركارات هزيت الفرقه ومشينا للكركارات. نعم. دو فاسون اسكو راك كتخدم كتستثمر داك التأميم ديال الوجوه الفنيه المعروفه في الثقافه، ماشي من اجل اهداف اقتصاديه، من اجل تستعمل المعطى الثقافي اللي هو وجوه من اجل قضيه استراتيجيه وطنيه. كيفاش اشتغلتي على مشروع اللي هو قائم ومتواجد من سنوات، كنت يشتغل على العمل الابداعيه كما كنقولوا بطريقه كلاسيكيه، ودزتي به لا ترانزيسيون من خلال توظيف هذه المعطيات المتعلقه بالهندسه الثقافيه؟ كيفاش كانت هذه التجربه هذه؟ اكزاكتومون. انا مجرد ما خديت لا بريزيدونس ديال الفرقه يعني كان هناك انفتاح على المكونات ديال المجتمع ديالنا الاكاديمي اولا. نعم. وبالتالي اول شراكه كانت مع المركز المغربي للدراسات والابحاث الاستراتيجيه اللي الرئيس ديالو الخبير الاستراتيجي المعروف الدكتور طارق تلاتي. نعم. وكانوا المركز كان يهيئ زياره وطنيه اكاديميه في اطار واحد التظاهره مهمه جدا الاطلاع عليها، اسميتها خيمة المواطنة والتفكير. جميل. في مدينة الداخلة. هذيك الخيمة هي عبارة على فكرة تجمع الناس حول مجموعة ديال الأفكار أكاديمية، وهما وجهوا لنا احنا دعوة في مسرح فنون، قالوا لنا احنا بغينا المعطى الثقافي اللي هو الفن بغيناه يكون حاضر معنا في هذا البعد الاستراتيجي اللي هو دعم القضيه الوطنيه. جميل. وبالتالي خديناه بشكل اكاديمي، مشاو عناصر مسرح فنون يعني في اطار هذه الاستضافه من طرف المركز المغربي للدراسات والابحاث الاستراتيجيه، وتم توظيف ما هو ثقافي وما هو فني من اجل خدمه القضيه الوطنيه في هذا الاطار. وهنا كنمسوا الشق ديال المتعلق بالتوظيف الثقافه كمكون من اكزاكتومون. هذا مثال حي على كيفاش ان المركز المغربي للدراسات والابحاث الاستراتيجيه استدعى مسرح فنون من اجل استعمال المعطى الثقافي واللي هو 40 سنه ديال الاشتغال. كاينه اون اوتوريتي، كاين وجوه محببه معروفه الفنانين المغاربه. كيفاش اننا غنستدعيو هذا المعطى الثقافي باش يكون جزء من ديناميه ديال الثوره اللي كاينه الان على المستوى الوطني وعلى مستوى القضيه الوطنيه اللي تبارك الله حققت الاهداف ديالها ومشينا فيها في هذه السنه الاخيره يعني بخطوات جباره نحو الامام. ولا بغينا ناخذوا كمثال اخر، يعني هذا شق متعلق مثلا هذا استراتيجيك، هذا مثلا استراتيجيك. هاي الهندسه الثقافيه كانت في اطار استدعاء المركز لمسرح فنون من اجل اهداف استراتيجيه. نعرفوا بعد اخر مثلا، نعرفوا البعد ايكونوميك مثلا. مساله ايكونوميك صرفه هي لما كتقبط انت المعطيات الثقافيه المغربيه ديالنا وكتشكل منها واحد المجموعه ديال المنتجات قابله للتسويق على مستوى المسرح، على مستوى يعني منتجات ثقافيه ماديه ملموسه بحال الصناعه التقليديه. وكيفاش انك كتاخذ دوك لي برودوي وكتدير تظاهره كبيره في دوله من دول العالم. مثلا نقدر نعطي نموذج درناها في سيفيا مثلا في لا فونداسيون ديال لي 3 كولتور، لا ستريس كولتوراس. كاين واحد البافيون تما جميل جدا اسميتو بافيون الحسن الثاني رحمه الله، كبير كله بالصناعه التقليديه وكله بالمعمار المغربي. وبالتالي اي تظاهره عملناها واي اوبيراسيون دو فونت كولتورال كتكون تما، سواء لي ديفيلي دو مود، سواء يعني الموسيقى المغربيه، يعني اي منتج
صوبنا في اطار دوك التظاهرات كيلقى اقبال مالي لصالح دوك الفنانه والصناع التقليديين اللي كينتجوا لو يعني باش نديروا الربط، يعني هذا يعني توظيف العنصر الثقافي من اجل واحد الغرض اقتصادي او سياحي، السياحه والاقتصاد والترويج للمغرب. نعم، يعني ندو تروا امباكت، يعني اقتصادي من خلال تخوا بيير دانكو، يعني المجال الاقتصادي من خلال بيع المنتوجات، المجال السياحي من خلال يعني مثلا الترويج للثقافه المغرب كمنتج، والجانب استراتيجي ديال بلادنا، لانه لا بريزونس في نوتر تيريتوار وعندنا اشاعه الثقافه ديالنا الى غير ذلك. دابا حنا المغرب ديالنا تبارك الله راه كان تيقول بان بغينا نوليو ان اوب افريكان. نعم. دابا راه ولينا. نعم. كنا تنقولوا بغينا نكونوا ليدر في الافريك، دابا راه ولينا. نعم. دونك دابا المغرب لما تيتعامل الان مع اي ثقافه اخرى، راه حنا ما بقيناش تنتعاملوا الند بالند، راه تبارك الله ولينا تنتعاملوا من مستوى اعلى. نعم. لان قدرنا اننا نقطعوا خطوات في هذا المجال، والثقافه كانت حاضره في هذا البروسيسوس كامل باش نوصلوا لهذه الاهداف. يعني الثقافه كانت الحضور ديالها كان على قدم وساق تنقولوا بنفس المكونات الاخرى الاجتماعيه بحال الاقتصاد. لما كيمشيو الناس ديالنا ولابسين القفطان المغربي والموسيقى المغربيه وكيكون لو ستاند ماروكان حاضر، دائما الجناح المغربي كيستقبل اكبر عدد ديال الزوار. ونفس الشيء اللي شفنا في دبي اكسبو دابا حاليا، الرواق المغربي فهو واحد الرواق اللي ما كيخلاش من الناس على طول المده ديال الاكسبو. دائما على مستوى يعني على مستوى التبادل الثقافي بلادنا دائما راها سباقه. غير حنا شنو خاصنا نضبطوا لي فيسال ديال هذا التعامل في هذه المهنه باش نقدروا اننا نحققوا رجع الاستثمار اللازم. وخص الناس طبعا القائمين على المجال يعرفوا بان المسرح والسينما والثقافه ماشي طرف. راه هما تيصنعوا الذائقه الفنيه، راه تيكونوا اجيال اللي بعيده على التطرف، راه تيصنعوا التوازن النفسي، وكيساهموا في الرقي ديال الذوق السليم. راه الانسان اللي يعشق الثقافه والفنون وكيعملها كمهنه هو بعيد على الاشياء القبيحه اللي ممكن تاثر على البلاد. وبالتالي احنا نراهن على الشباب انهم يدخلوا بكثره لهذا المجال لان عنده قيمته، ونراهن على المسؤولين ديالنا انهم يعطيوه الوسائل باش يخدم. اكزاكتومون. دائما في هذه لا ديناميك غادي ندوزو الفقره ديالنا لابيل دوفر. مارش كارير، سي لابيل دوفر. لابيل دوفر ديالنا ديال هذا الاسبوع جبنا لكم من مؤسسه الابتكار للتغيير الشرق الاوسط وشمال افريقيا، Innovation for Change the Middle East and North Africa Hub. هاد المؤسسه كتقلب على فيديو موشن اكسبير، كتقلب على خبير في الموشن فيديو اللي غادي يدير الانجاز ديال 4 ديال لي فيديو موشن قصار، جوج متعلقين بمشروع ديال الترافع والبليدويي، وجوج متعلقين بمشروع ديال كراوند فاندين او التمويل التشاركي. خاصك تكون متمكن ولا متمكنه من الكرياتيف بروجيكت، يكون عندك خبره في الكرياتيف ديزاين وفي الموشن ديزاين. اخر اجل لارسال الترشيحات ديالكم او المقترحات بلوتو ديالكم هو 3 يناير 2022. ما عليك غير تصيفط المقترح ديالك الفني والمالي على الادريس ديال mina@innovationforchange.net. ما تنساوش جميع المعلومات الخاصه لا بلابيل دوفر ولا بلوفر دومبلوا غتلقاوها في الرابط اسفل فيديو الحلقه على لاشين ديال راديو دوزيم سور يوتيوب او سور تو لي ريزو سوسيو ديالنا. وصلنا للنهايه ديال الحلقه استاذه هاجر اللي كانت شيقه بزاف وغنيه بمجموعه ديال المعلومات، واللي شفنا فيها ان المجال ديال الصناعات الثقافيه والابداعيه والمجال الاكبر ديال لانجينيري كولتوريل اللي عنده واحد التوظيف نون سولمون ثقافي محض، وانما كيتوشي ولا كيلمس جميع نواحي ديال الحياه اذا ما تم الاشتغال عليه بطريقه سليمه. استاذه هاجر، اشنو كتمناي حاليا كواحد سباقه من الاطر السباقين في الاشتغال على هذا المجال؟ اشنو المبتغى ديالك والتمني الحالي ديالك من خلال الخدمه ديالك؟ تنتمنى ان الشباب يهتموا بمجال الهندسه الثقافيه. نعم. ويدخلوا له بكثره، لان كل واحد على حسب القطاع اللي كيهتم به ممكن يوجد في الهندسه الثقافيه واحد التشعب زوين اللي يخليه يعمل القطاع ديالو في علاقه مع المعطى الثقافي، وهذا ما يمكن الا يخدم البلاد ديالنا كدوله قائده في المنطقه. ويديروا في بالهم الشباب ديالنا بان الان المغرب راه قوه في المنطقه. نعم. وبالتالي يديروا في دماغهم بانهم راه حتى هما غيكونوا قاده، وبالتالي الهندسه الثقافيه راه ان بون شومان pour arriver au leadership.
كانت هذه اخر رساله للاستاذه هاجر الجندي اللي كانت ضيفه ديالنا واللي تكلمت لنا على الميتي ديال خبير او كونسلتون دانجينيوري كولتوريل، خبير في الهندسه الثقافيه. وصلنا لنهايه ديال البرنامج ديالنا. كنشكر كل المساهمين في البرنامج. كان معنا في الاخراج عبد الرزاق، في الفيديو السمايلي، وفي لا كورديناسيون سهام. شكرا لك استاذه هاجر مجددا، وكنضربوا لكم موعد الحلقه المقبله مع بدايه السنه الجديده. سنه سعيده والله يعاونكم. نعيش معكم